جولة مع مين؟ ما في حدا محرز اطلع معه، ما عجبوني. خيرة والله غير صعبة عمري. Merci, c'est très gentil. هي الوحيدة اللي سألتني عن اختي. ليه ما عم تسألوا عن اختي؟ ما عم تسألوا عن العيلة بنات؟ قلت لك دعمي شاهيناز. علاش انا شاهيناز واش راني ندير لها؟ ندعم فيها اختي. انا ليش عم بتفرج؟ ماني فهمانه شيء. بحبك من البحرين يا عمري. Thank you اهل البحرين. لعبي جولة، استنوا شوفكم حدا. تبلشوا تنقوا لألعب انتو، بعرف. خلص ما عليه، تعالوا شوفكم شي حدا. هيك اول واحد طلع بخلقتي رح اطلع معه جولة، ان شاء الله ما يجيب العيد بس ما اقبلها. يا شو مفكر حاله ما يقبل؟ Guys، ما في حدا قوي والله، انا بال top 3. ليه طالعة خلقتي هيك أنا؟ استنوا حبيباتي، حطوا بالشاحن لأنه خلص الشحن. Oh my God، حاطين لنا صور من الحلقة، ما عم بتصور، كرهانة حالي. اليوم اجوا بنات عم يقولوا لي، داعمات ام قلب ابيض وسار، عم يقولوا لي انه ديري بالك على ستايلاتك، حطي اكسسوارز، انه البسي شغلات حلوه. شفتوا شو كيف عم بلبس انا بالبرنامج الجديد؟ ما بعرف شو بني، صايره هيك ما فارق معي شيء. حدا قالت لي شفتي المضاربه بين زكيه وشكون؟ طاحت عليها بالكف. انا ضد هذا الاسلوب، لا تجيبوا العيد. ما سجل. هلا هن مع مين؟ مين مع مين؟ وهن هدول الاتراك عم يشجعوا مين هلا؟ خاف يسجلوا للمنتخب الثاني، انا اقوم عيط. ضحكنا اليوم. مين تخانقت مع مين اليوم؟ اي حلقة؟ الشاحن وبالتليفون بينفجر بخلقتنا. اويلي، انفجر بخلقتي انا يا اختي. لا لا، بعد الشر. اميمه ونيفين. اميمه مين؟ اميمه، اميمه، اميمه ونيفين. ايه ايه، شفتها شفتها الحلقه، تفرجتها. لما ضربوا بعض بالشو اسمه. لا غلط غلط، ما بدي احكي بالموضوع بنات. ولا حبابات البنات، كلهم حبابات. انا ما بحب بس يتخانقوا على فكره، ما بحب الهم مشان صورتهم هنن. صوري ترندات تيك توك. Okay. بنات شيروا ال live. ليش 4000 ال live؟ قالت لك وحده راهم سارقين ال live تبعك ويطلبوه. شكون اللي سارق ال live تبعي ويطلب؟ خليهم يسترزقوا عادي. طلعي جولة، لعبي جولة، يطلع ال live. okay هلا ما حيلا حدا. ما عم يعجبني حدا. استنى. شوفوا هاد. بيقرف بيقرف. يا خرج من مخدة، كانوا مطلعينه من مخدة الحالة. شو بكره الرجال اللي هيك، أكيد ريحته بتكون طالعة. محمد، مين محمد؟ شجرة. شو؟ أحط إطلالاتك وبحفلة ملكات جمال على اليوتيوب بالفيديو اللي راح ينزل. رايحة لعند شادي هلا له منتج الفيديو. ترى مو لازم يعجبك، لا. انت بالذات فاهم غلط، انا لازم يعجبني. عم بمزح، اصلا ما في حدا يعجبني كثير، بس يعني على القليله بطلع مع حدا، بطلع مع حدا مرموق. عم يلعبوا مباراة بس ما بعرف مين عم يلعب مع مين. رح يسجلوا. Hello. Hi. من وين؟ وين؟ وين انت من وين؟ فرح؟ Hi. اسمك فرح؟ اي والله اسمي فرح. Hi بيان، hi سعد. شايفك كثير انا. شو؟ شايفك كثير يا فرح. Thank you. شايفك كثير انا. انت كنت هلا بمسابقة قريبا صح؟ سجلوا بنات. فرح. روي فرح. Hi بيان. فرح. ثانية سعد، دقيقة شوي سعد، ثانية شوي. فرح أنا مرة كتبت لك، في صار موقف سوء تفاهم بيني وبين شخص ما بدي أذكر اسمه هون. ايه مين هو هذا الشخص؟ أحمد. شو بو احمد؟ صار أنا طلعت معه live، قلت له أنت ما بتستاهل هي البنت، قام هو بعت العالم اللي جابت عنده. العيد البنت. عادي عادي، ترى هو مثل اخي هلا، عادي نحن رفقات ما في okay شيء. بس هو غلط علي وجاب فانزات يغلطوا علي وعلى سمعتي. قوي. عرفت شلون؟ فرح. وهذا شفت الشيء ما حلو. ما يصير هيك. اخي سعد من فرح. وين انت؟ فرح انا شايفك كثير. انا ليه عندي ال live عم يقطش؟ عم تعلق، عم تعلق عندك. Guys please. يلا نلعب guys، فرح جولة. اعمل لك follow. ايه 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 عملت صعب. لك روح follow. روح لعند فرح، روح لعند فرح. يلا. شو قالت؟ زعلت بيان، زعلت زعلت بيان، ما بعرف راحت، عندها شغل، عندها شغل، مشغولة مشغولة فرح، مشغولة بيان. لك انا ما بعرف ليكي. تعال تعال. عملت لك سعد follow أنا. بدك نلعب جولة او بنزل؟ ده عمرك؟ يلا بنلعب جولة. تمام. بس حتربحي يا فرح، ما فيني عليكي. طب تقبل الربح، تقبل الخسارة، sorry. لا خلص، ما فيني من الجولات، ما بلعب جولات انا والله. انا عادي تشرفت عادي، فيكي انا بنت ما فيها شيء. بس انا تشرفت فيكي، بس ما بلعب جولات انا. Nice to meet you والله، nice to meet you. حبيبي وانا كمان، ديري بالك على حالك. تشرفت كثير، عملت لك follow انا، بنحكي. يلا bye. Okay. انتبهي على حالك، ايه؟ يلا bye bye bye. ها okay، هي حبيبته، يعني هي حبيبته هلا راكضه وراه من live ل live. الله عني، شو الحظ لما طلعت طلعت مع حدا. لا لا. هذا انا هذا بدي اربحه، بس المشكلة لما يكون فاتح live. في واحد اسمه اونور، اقوى واحد بتركيا، هذا بدي اربحه بجولة. فرح تعليقي ما عم تشوفيه، شوفي هنا اكتبي لي. عم شوف تعليقك. هنا عم تحكي معك، شو اكتبي هنا؟ ما شفته والله، ما شفته يا قلبي انا. بنات تخبيصة، شو بقى متخانقة مع أحمد من قبل أو شو الوضع؟ أنا ما عرفتها الصراحة. روح لي يا بلا ولا نجيك، يعني تعالي لي يا مشاكل أو بيجيكي أنا. فأنا رحت للمشاكل برجلية، فهمتوا؟ يلا نيسة whatever، خلص سكروا لي على الموضوع. دافعت عنك، شكرا، انا ممنونتها. Thank you نينا، منورة ال live تبعي نينا. كفو حبيبتي كفو. واخيرا من اول البث وتعليق حتجلطيني. ايه عم شوفهم بس ما كنت اقرا. نينا كفو حبيبة قلبي انا، كلك ذوق والله. خليك منها. ايه justement. ما عجبتني الاجواء هون. بدنا جولة قوية في الروحة. والله ما في حبيباتي، ما في حدا قوي فاتح. جيهان فاتحة، جيهان منا فاتحة، فتحة جيهان. ليه ما عم تطلع لي انها فاتحة؟